قال تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. وقال تعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال تعالى: من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها. آمنا بالله. صدق الله العلي العظيم. حديثنا حول الإصلاح بين الناس وصلاح ذات البين وأثر الاختلافات المدمرة بين الناس والدعوة للإصلاح وفوائد الإصلاح وشروطه. وهذا الموضوع سوف يكون في حلقتين اليوم، وإن شاء الله إن وفقنا الله في الأسبوع الآتي بإذن الله. أولا الدعوة الربانية للإصلاح دائما. الله سبحانه وتعالى دائما يدعونا للصلاح والإصلاح، كما يقول تعالى عن لسان موسى: وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. وظيفته كنبي أنه مصلح، يصلح بين الناس. الإنسان العاقل العارف العالم من عنده وعي وجوده يكون منتجا، وأفضل شيء في إنتاجه هو الإصلاح بين الناس، وهي أعظم وظيفة، هي وظيفة الأنبياء: الإصلاح بين الناس ورفع الاختلاف بين الناس. فكلما صلح الناس فيما بينهم وتكاتفوا وتآلفوا كانت سعادة المصلحين سعادة الأنبياء، بعكس الشياطين الذين يرغبون في تدمير المجتمع وضرب المجتمع في بعضه البعض. فكلما تفرق الناس ازدادوا فرحا. لماذا؟ لأنه يسهل عليهم عند الاختلاف استغلال الضعيف منهم. والمجتمع الصالح المتكاتف يكون قوة متحدة متلاحمة، لأنه منسجم، فلا يمكن استغلاله والاستفادة منه لأغراض دونية سيئة، فيكون قويا في وجه كل تهديد. قال تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. الذي يسعى للإصلاح بين الناس والتأليف بين الناس الله سبحانه وتعالى يعده وعدا قطعا بأجر عظيم. فالأجر والثواب الذي يصفه الله سبحانه وتعالى أنه ثواب عظيم على إثر هذا العمل الصالح، وهو الإصلاح بين الناس. ثانيا التخاصم والتباعد استجابة للشيطان. إذا تخاصم المجتمع، تحسس شخص من شخص فنفر منه وابتعد ولم يرجع إليه، إنما هذا هو استجابة للشيطان. الإنسان الطبيعي الذي يرجع لفطرته يكون سويا. وإصلاح ذات بينكم، ماذا تعني إصلاح ذات البين؟ إصلاح ذات البين يعني إصلاح النفس.
نفس هذا الطرف الآخر، بحيث يرجع إلى طبيعته وإلى فطرته، إصلاح ذاته. إصلاح الذات هو رفع الشوائب عنه من خصومات، من عداوات، ليرجع إلى الفطرة، ليرجع إلى طبيعته، فيلتقي بأخيه الذي اختلف معه. يعني كأن الآية تقول أن الإنسان بطبيعته وبخلقته وبأصله وفطرته منسجم مع غيره، فإذا دخلت عليه شوائب البغضاء والعداوة صار فيه خلل في ذاته، فإصلاح ذات البين هو رفع هذه الأمور من البغضاء والعداوات ليرجع إلى طبيعته، وطبيعته الانسجام والمحبة والتآلف والإيثار وصفات الخير، كلها هي الفطرة الطبيعية عند الإنسان. فإصلاح ذات البين هو رفع الشوائب وإرجاع إلى فطرته الطبيعية. أما التخاصم والتباعد إنما هو استجابة للشيطان. يقول تعالى: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. الشيطان إنما حصر، يعني الهدف من الشيطان تدمير الناس، تدمير الناس، كأن الوظيفة الأساسية التي يتخذها وجعلها لنفسه هو تدمير الناس، زرع العداوة والبغضاء، أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء. ليس عنده هم آخر، كل هم الشيطان أن يدمر المجتمع، يدمر الناس، يبعدهم عن فطرتهم، عن الله سبحانه وتعالى. فالحذر من موارد الغضب والاختلاف، لأن الشيطان يفرح بها، لأن الشيطان هو مصدرها. عن الإمام الصادق سلام الله عليه يقول: لا يزال إبليس فرحا ما اهتجر المسلمان. إذا كان المسلمان اختلفا وتهاجرا وصار هذا لا يسلم على هذا ولا يكلمه، هنا سعادة الشيطان، مستقر فرح، لأنه يرى هدفه متحقق. لا يزال إبليس فرحا ما اهتجر المسلمان، فإذا التقيا اصطكت ركبتاه وتخلعت أوصاله، ونادى يا ويله ما لقي من الثبور. يعني حصل من الهلاك، يعتبر نفسه هلك لأنه رأى المسلمين تصالحا والتقيا. سعادته وفرحه إذا تخاصم. فمن يجد مثلا بينه وبين أحد من الناس خصومة وعداوة وعدم ائتلاف، يعلم أن هذا من الشيطان، وأن الشيطان يريد تدميره، فعليه الحذر، كل الحذر من الاستجابة إلى الشيطان. كثير من الناس لا يتصور، يقول هو هكذا، من أختلف معه هو سيء بتعامله بك، لا بد أن أهجره. قال له: لا يكون الهجر من طرفك، ولا يجوز شرعا الهجر، وعلى أقل تقدير الاحتياط الوجوبي كما يقول السيد السيستاني بعدم الهجر، لا يجوز. عليك أن تبادر للإصلاح، فتخلي مسؤوليتك من طرفك أنت، ولا تفرح الشيطان بهذا الخطأ وهذا الانحراف. ثالثاً، مقام المصلحين بين الناس، هل للمصلح شأن أم لا؟ عن الإمام الصادق سلام الله عليه قال: أكرم الخلق على الله بعد الأنبياء العلماء الناصحون والمتعلمون الخاشعون والمصلح بين الناس في الله.
هذه الدرجة العالية تأتي بعد الأنبياء. المصلح لأنه تخلق بأخلاق الأنبياء وعمل بوظيفة الأنبياء. وظيفة الأنبياء إنما هي ليقوم الناس بالقسط، ليقوم الناس بالعدل، يستقر الناس. فمن عمل بوظيفة الأنبياء وصار مصلحا فصارت رتبته بعد الأنبياء وشأنه الشأن العظيم. فإذا وجدت أحدا من أهلك من مجتمعك مختلف مع أحد، بادر للتقريب بينهم والإصلاح بينهم ورفع الشقاق والعداوة والبغضاء بينهم. بل في الأحاديث حتى لو تبذل المال في ذلك السبيل ابذله وقدم ما تستطيع من أجل الإصلاح. رابعا، إصلاح ذات البين. إصلاح ذات البين. قال تعالى: فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. لن أتحدث اليوم في شروط الإصلاح، وإنما هي للحلقة الآتية إن شاء الله نتحدث في ذلك بالتفصيل وتطبيق العملي. ولكن هنا الآية تقول: اتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، كأن هناك التزام تلازم بين التقوى وبين الإصلاح، وأن الشخص الذي يريد أن يكون مصلحا يجب أن لا يحيف، لا يظلم، وأن يقدم، وأن الإصلاح والتقوى متلازمان لا يفترقان. وقال عز اسمه: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. المسلم أخو المسلم، فإذا وقع بينهم خلاف، بينهم نزاع، بينهم عداوة، الله سبحانه وتعالى يأمر بالإصلاح. الإصلاح بصورة عامة بين الناس مستحب، وفي حالات يكون واجبا، وفي حالات يكون واجب كفائي، وفي حالات يكون واجب عيني. إذا حدث نزاع وارتبط بظلم وأنت تستطيع رفع هذا الظلم والإصلاح يكون واجبا، وإذا انحصر فيك الإصلاح وجب عليك عينا. فما يتعلق به ويترتب على هذا النزاع وعلى هذا الشقاق وعلى هذا الخلاف أنت مسؤول عنه وتحاسب عنه يوم القيامة. إذا رأيت اختلاف بين أهلك، بين أولادك، بين أسرتك، بين المجتمع، بادر للإصلاح. لا تترك الأمر وتقول ليس لي دخل في ذلك. وقال تعالى: يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. تجد التشديد وأصلحوا ذات بينكم. دائما القرآن يشدد أنه أصلحوا، بمجرد أن يكون الخلاف موجود بمستوى كبير قليل يجب عليك أن تبادر وتصلح. خامسا، ثواب إصلاح ذات البين. في الأحاديث أشارت الأحاديث إلى ثواب ذلك أحاديث كثيرة أيضا في هذا المجال، نذكر منها. قال أمير المؤمنين سلام الله عليه: من كمال السعادة السعي في إصلاح الجمهور، في الإصلاح العام، من كمال السعادة. الإنسان العاقل الذي يصلح بين الناس ويرى الناس متآلفين متحابين يجد السعادة في نفسه، هذا منه الإنسان الطبيعي، الإنسان السوي. لذلك قلنا في الآية: وأصلحوا ذات بينكم، يعني ذات الإنسان. إصلاح ذات الإنسان هو إرجاعه إلى فطرته. إرجاعه إلى فطرته يعني رفع الشوائب المتعلقة من العداوة والبغضاء ليعود إنسانا طبيعيا منسجما مع جميع من حوله، محبا
لمن كان معه عداوة أو اختلاف. فمن سعادته أن يعيش مؤتلف مع الآخرين. وفي وصية أمير المؤمنين سلام الله عليه للإمامين الحسنين عليهم السلام قال: أوصيكما وجميع ولدي وأهلي ومن بلغه كتابي بتقوى الله ونظم أمركم وصلاح ذات بينكم، فإني سمعت جدكما رسول الله صلى الله عليه وآله يقول: صلاح ذات البين أفضل من عامة الصلاة والصيام. أفضل من الصلاة والصيام. يتوفق الإنسان وأن يؤلف بين شخصين مختلفين، بعض الأشخاص سنين مختلفين يبقون على اختلاف، هذا لا يتكلم مع هذا لا يزوره. إذا كان من أهلك وتعلم بذلك اسعى وبادر بسرعة وأصلح، يعني اغتنم الفرصة، فإنها فرصة ربما لا تعوض، وهذه الفرصة تعادل كافة الصيام والصلاة، ثوابها عظيم عند الله تعالى. وعن أبي عبد الله الصادق عليه السلام يقول: صدقة يحبها الله، إصلاح بين الناس إذا تفاسدوا، وتقارب بينهم إذا تباعدوا. إذا حدث في علاقتهم فساد اختلاف ترجعهم، تباعدوا تقربهم. هذه هي الصدقة المحبوبة المطلوبة عند الله سبحانه وتعالى. وعن الإمام الصادق سلام الله عليه أيضا قال: من أصلح بين الناس أصلح الله بينه وبين العباد في الآخرة، والإحسان بين الناس من الإحسان. من أصلح بين الناس أصلح الله بينه وبين العباد في الآخرة. هي الحاجة الكبيرة والعظيمة. أكثر الذنوب تغفر يوم القيامة إذا كانت مع الله سبحانه وتعالى. الشخص الذي يستشهد يغفر له الجميع، الشخص الذي يتوب من ذنوبه تغفر له ذنوبه، ولكن تبقى عليه الديون كما يقولون، تبقى عليه تبعات الآخرين. يوم من الأيام ظلم، يوم من الأيام قصر في حق أحد من أهله، أبيه، أمه، زوجته، زوجها، قصر، هذا حق، هذا ما يسقط، يبقى إلى يوم القيامة. في يوم القيامة تحتاج إلى مصالحة، تحتاج إلى عفو، ولكن ليس فقط من الله، من الطرف الآخر. الله سبحانه وتعالى إن كنت مصلحا في الدنيا تصلح بين الناس، أخذ بأيدي هؤلاء وجعلهم معك في صلح يتجاوزون. يا فلان أنت أخذ منك فلان دينار مثلا، ذكرت الرقم الصغير، أخذ منك دينار، ماذا تريد؟ لو يعطيك ماذا؟ لو يعطيني جبل أبي قبيس ذهب ما أقبل، أنا في الآخرة محتاج. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه، كل يطالب الآخر، هذا حقي. ما الذي يكون الواسطة والسبب لنجاحي والتخلص من هذه المطالبات؟ أريد مصالحة. الحديث يقول: من أصلح بين الناس أصلح الله بينه وبين العباد في الآخرة. مؤمن ذاك الطرف غير مؤمن له حق، يمكن في النار هو، لكن طالب يقول أنا عندي حق عند فلان، أبو حقي، يريد حقه. وين الحق؟ شلون تعطيه؟ ما في مجال. يرجع للدنيا، الدنيا وين؟ حتى يعمل قد ما في مجال.
إلا أن يتدخل رحمة الله سبحانه وتعالى فتنقذه. ومن ضمنها الإصلاح بين الناس، تقدم أنت الإصلاح حتى يكون لك شفيع يوم القيامة، يكون لك واسطة يوم القيامة للإصلاح بينك وبين الآخرين. سادسا وأخيرا وجوب قبول الإصلاح. وجوب قبول الإصلاح: إذا تدخل شخص ليصلح بينك وبين من تختلف معه يجب عليك أن تقبل، يجب عليك أن تقبل، لا تكن ظالما، بل يجب عليك أن تبادر كما ذكرنا. ولا يجوز التخاصم، ولا يجوز أن تبقى مختلفا مع أحد أكثر من 3 أيام. رواية عن النبي صلى الله عليه وآله يقول: أيما مسلمين تهاجرا فمكثا 3 لا يصطلحان إلا كانا خارجين من الإسلام ولم يكن بينهما ولاية، المؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. نزعت الولاية بهذا الهجر وبهذا الخلاف. احرص أن لا تكون خارجا عن ولاية الله وولاية المؤمنين. احرص أن لا تكون خارجا عن الإسلام بتعنت الخلاف والإصرار على الموقف، أنا القوي، لا أنا صاحب الحق. الأحاديث، وقد مر الكلام على أنه حتى الشخص المظلوم في فتوى ذكرناها قبل أيام للسيد السيستاني، حتى المظلوم في الخلاف لا يجوز له التهاجر. يقول أنا مظلوم، هو ظلمني، اعتدى علي، لا يجوز التهاجر. يجب عليك أن تبادر، أن تسلم، أن تمد يدك للصلح، فإذا لم يستجب أنت في أمان. أيما مسلمين تهاجرا فمكثا 3 لا يصطلحان إلا كانا خارجين من الإسلام ولم يكن بينهما ولاية، فأيهما سبق إلى كلام أخيه كان السابق إلى دخول الجنة. بادر وتقدم للإصلاح فتكون المتقدم إلى دخول الجنة، لا تسوف ولا تؤخر. أكتفي بهذا الحديث، وللحديث تتممة وتفاصيل في شروط الإصلاح. حديثنا اليوم بمثابة المقدمة لإصلاح ذات البين، ويأتي الحديث لذكر شروط الإصلاح وخطوات الإصلاح إن شاء الله تبارك وتعالى.